يلا يا روحي، استوني جيت من الشغل، روح سوي لي اكل، جوعان كلش انا. يلا حبيبي، سوي لك لان جوعان، البقلاوه ما تكفي والله. كملوا. من عيون حبيبتك يا قلبي، جوعان، اقعد حياتي وهسه أنا راح اسوي لك اكل واجي. من عيون حبيبتك يا راح جوعان، اقعد اسوي لك. يلا قوم قوم، يلا كملوا. شنو 10 دقايق؟ شنو شهرين؟ حسون حبيبي، افتهمت شي؟ لو ما افتهمت، انا ما افتهمت والله. كملوا. مخابرتك قلت لي تسوي لي زقنبوت تغسلين بالمواعين. حبيبي، على كيفك، ليش تصيح؟ ترى غداك جاهز، هسه 10 دقائق وكمل لك. لا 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 لا، ولا يعني راح اضوج من يماني. شنو شهرين ما جابت لك اكل؟ تسوى قرا ذكرت، يعني تخيل 60 يوم انت ما ماكل، منتظر.